الشريف، والمسلمين مضاربين شكون يشري دوك les guirlandes، دوك الكويرات الحمراء الصفراء هكذا، باش يعلقوها باش يقولوا joyeux Noël. وشنو انت؟ نعاودو لك، يلاه repeat after me. اشهد اسيدي ما شريتيش الشجرة د نويل، ولكن تمشي تشري الحلوة وغادي تحتفل براس العام. اجي تسمع هادشي وممكن دير بناقص من هادشي كامل. عباد الله مضاربين في ال pâtisserie ات باغيين يشريو الحلوة ديال راس العام. عباد الله كانوا مضاربين. راه شي، شوف والله كاين شي حوايج كرمكم بهم الله انتم في هذه الرحمة هذه، خصكم تحمدوا الله عز وجل وتبوسوا يديكم هكا هكا وتقول اللهم لك الحمد الذي عافانا مما ابتلى به كثيرا من الناس وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. واش اخباركم باللي عباد الله مضاربة في الاسواق الممتازة، مرجان كارفور وما جاورهم، عباد الله مضاربة على الشجرة ديال ال sapin ديال نويل. هادو مسلمين الشريف. كي قالوا خوتنا في مراكش، يا المعلم، هادو مسلمين نعمس ومضاربين على الشجرة ديال ال sapin. انا عارف بلي واحد الطرف كبير هنا ما عارفش هذيك الشجرة ديالاش ولا فين كتنوض ولا لايقة ولاش كداوي والو. الشجرة يعتقد بعض الناس ان هذاك اللي كيقولوا ليه Père Noël، ذاك البابا نويل الى اخره، اللي هو اصلا خرافه من الخرافات واسطوره من الاساطير، لا علاقة له اصلا بالكنيسة لا الكاثوليكية ولا المارونيه ولا 11 طائفة من طوائف النصارى، ما عندوش بهم علاقة، انما اخترعت تلك الاسطورة اصلا لضرب الكنيسة في عقرها. الله باش نجيك انا سيدي من الاخر، انما هي عادة وثنية، ما عندناش الوقت باش نجلسوا نفصلوا في هادشي. شريف، والمسلمين مضاربين شكون يشري دوك les guirlandes، دوك الكويرات الحمراء الصفراء هكذا، باش يعلقوها باش يقولوا joyeux Noël. عرفتي شنو هي joyeux Noël؟ يعني كتقول لهم هنيئا لكم ومبروك عليكم، كيف نقولوا حنا بالمغربيه مبروك عليكم الزيادة ديال ذاك اللي كنقولوا انه راه ولد الله، تعالى الله عما ينسبون اليه علوا كبيرا. هذه هي joyeux Noël، باش تفهمها شنو هي. وضحات، نتمنى تكون وضحت المسألة مزيان. طيب الله المستعان. هادشي طاري عندكم ولا ما فهمتيش الناس شنو عباد الله كتقول لك وشنو فيها، حنا غير تنحتفلوا. لا الشريف راه ما تشوفش قضية ديال كتحتفل، باش تتحتفل شنو هي المناسبة اللي كتحتفل بها انت؟ احتفلتي بولدك حيت نجح، الله يتقبل. احتفلتي بولدك حيت غيتزوج، الله يتقبل. احتفلتي باك رجع من الحج، مزيان، الله يتقبل. كتحتفل مع ناس وكتهنئهم أنهم يحتفلون بما يعتقدون أنه يوم مولد رجل قيل عنه أنه ابن الله، وأنت تقرأ في الفجر والوتر وبعد ركعتي المغرب تقرأ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وحده بالجوج، يا اما ملي كتقرا القران راك تتكذب، يا اما ملي كتقول لهم مبروك عليكم كذا راك تتكذب. وفي كلتا الحالتين الله يجيب الشفاء، حيت القلب مريض، القلب مريض. لا وهذوك الناس وسماحة الاسلام، ما نوريهش سماحة الاسلام واضرب معتقدي. لا تتبعون سنن من كان قبلكم، الله يرحم الوالدين. تفهمنا؟ اذا هذه المسائل لا بد من ضبطها. اش بقى لك انت من شي Père Noël ولا لا عجب لك حال تعطي لولادك ياكلوا Père Noël، ولكن اش غادي دير؟ الناس مساكن ما تيفرحوش العام كامل، تيجيو حتى لهاد النهار هادو تيبغيو يفرحوا. من مسلم راه فرحان كل نهار. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل هو خير مما يجمعون. Donc كما سمعنا الخوت وكما هضرنا déjà في هذا الموضوع هذا، فهاد الشيء راه غير لمصلحتك ماشي شي حاجة اخرى. فاذا ما تقبلتيهش فذنبك على جنبك اخي، ذنبك على جنبك اختي. بنادم وليتي كتشرح له شي حاجة اللي vraiment حشومه تقاتل معاها عليها، وحق الله عليها. راه كاين واحد الامور شركية اللي كتدخل فيها ممكن انت ما ردلهاش البال، وهذا الشيء غير من النصيحة. يعني بحال جيت قلت لك خويا ما تدوزش من داك الطريق، راه يشدك تما شي واحد يكريسيك، اجي دوز بحالك من هنا. لا انا بغيت ندوز من هنا، بغيتهم يكريسيوني، بغيتهم يكريسيوني. شوف انا كواحد اللي عايش زعما برا المغرب، راه والله وما تكون كتحترم الدين ديالك اما كيحترموك، والله ما تيحترموك. ويقدروا يكونفيرميوها لك الناس اللي ساكنين برا، ها هما كتبوا لك في les commentaires بلا والله ما كيحترموش المقله اللي تشعلات كيتلاح فيها يتقلى فيها، ما كيحترموش بنادم بهذا النوع. كيشوفوك هو raciste وكيشوف كتصلي كيقول au moins he's about something، فهمتيني؟ راه شاد في شي حاجة، ماشي غير ها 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 اجي معانا يلاه كذا، لا. عاد دير في بلادك انت كمسلم في المغرب شجرة في داركم ولا في قهوتك ولا في ال resto ديالك ولا في، ما نهضروش على les malls وكذا وهذيك، لان la plupart ديال les marques اللي تيكونوا فيهم تيكونوا internationaux، وزعما حتى الناس اللي شادينهم تيكونوا مع سوقهم في ال commerce. ولكن راه بزاف د الناس ما عارفينش، هذا هو المشكل. داكشي علاش قلت لكم بارطاجيو ال maximum هذا الفيديو، بارطاجيو ال maximum باش يعرفوه واحد الناس. راه حتى انا كنت صغير ما كنتش كنتسوق للنويل ولا يكون ولا ما يكونش، كنت كنقول شي البنادم يقول لي joyeux Noël نقول له joyeux Noël. و joyeux Noël راه انت سمعتي راه بحال جالس كتشيد يعني بالميلاد ديال ابن الرب تعالى الله عن ذلك. والمشكلة هو ان هذا الشيء ماشي صحيح. المسيحيين دابا وفهموا بلا ما كاين لا ولاده ابن الرب، ما كاينش كاع الولادة ديالو في هذه الوقيته، وبزاف ديال الاثباتات ديال ان سيدنا عيسى تولد في بلاصة فهمتيني صحراويه اللي هي في المشرق ولا الشرق الاوسط، وماشي حتى بلاصة فيها الثلج، وزيد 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 وداك الشيء كامل. بلانات وثنية، وثنية هي هادشي تشعل عويفيه وتدور عليها تبقى وتصلي لذاك النهار، هادشي اللي كاين. وثنية يعني كتعبد شي حاجة من غير الله، وهذا الشيء اللي كانت كدير الكنيسة كما قلنا المرة اللي فاتت باش adapter وتسهل على الناس انهم يولجوا للكنيسة وانهم يخلصوا ال taxes ديالهم وانهم يوليو مسيحيين. كانت كتخليهم يدخلوا شي امور. شي المسيحية كون دخلت للمغرب دابا غتدخل المغرب تقدر تخلي فهمتيني تخليك كتسجد وتخليك دير اللي بغيتي، غير المهم تكون مسيحي وصافي. لهذا ف سهلة مهله، ردوا البال راسكم، تفقهوا، تقلبوا، هادشي راه صحيح للدين ديالكم، لان حنا de passage في الدنيا هادي، surtout الناس اللي في المغرب. اما الناس اللي برا راه والله ما تيتساهلوا مع هادشي، والله العلي العظيم انا تنحلف لكم بالله الا هضرت تلاقيت دراري ولاد هولندا هضرت لهم على انه القهاوي في المغرب في هذه الوقيته راه كيكون فيهم كذا وفي قهاوي شعبيين والحلاوي الناس كطايف على الحلوة كذا، والله تتعجبوا، لان هادشي كامل هما عايشين في وسط منه هكاك they don't care، لانهم كيعرفوا راسهم كيديروا المناعة لراسهم. شكون اولى باش يحتفل بالكريسماس؟ واش اللي كاينين برا ولا اللي كاينين في المغرب؟ ولا هادشي اللي كاين، ويعني غير الاجر وصافي. تا فهمتيني، خذ داكشي اللي بغيتي، ما خديتي. الغريب في الامر ولينا كنهضروا مع المسلمين بحال كتهضر مع الكور، الكور ما كيطايفوش. ها هي كاوريه، شفت الفيديو ديال البارح تكون شتيه في انستغرام ولا فيسبوك ولا في تيك توك، ديال كتقول لهم انا كنت مسيحية وهكاك ما دخليش راسي نحتفل بكريسماس، منين قلبت لقيتو pagan holiday و I switched off، صافي ما بقيتش كاع كنحتفل به. عاد après سلمت، ما بقيتش كتحتفل بالكريسماس قبل ما تسلم، وسلمت après وصافي ما بقيتش كنحتفل به. وشنو انت نعاودوك؟ يلاه repeat after me، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. voilà هادشي اللي كاين. نتمنى نهاركم يكون بخير، ونتمنى ربي يسهل عليكم وياتيكم ما تمناو ان شاء الله، والله يهدينا ويهدي ام سيدنا محمد. حتى حنا راه مقصرين، زعما ما كنهضرش معكم كشيخ ولا شي حاجة، انا خويا غير message زوين بغيت ندوزو لكم تستافدوا منه، ودعيو معايا الا كان شي خطا فهو راه مني، ولا كان شي توفيق فهو من ربي وصافي. هادشي اللي كاين. تهلاو في راسكم، تشوفوا ان شاء الله فيديو واحد اخر. صلي على سيدنا محمد و peace.